السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كنتمنى لكم احوال طيبة ان شاء الله. اليوم طبيعة الحال انا ماشي مولات القناه، ولكن هذا الفيديو غيكون في قناة لونيتا رحال، فاشتركوا بها، حطوا like على الفيديو. وهي اختي وطلبات مني، قالت لي عفاكي، انا هي كاينه في اسبانيا بطبيعة الحال، قالت لي انا يعني شافت تقريبا شي فيديوهات شي ناس يعني علي ناض هكا كيبدا داوي على المغرب وعلى المغاربة وهما ما شافوش. دابا اللي كيهضروا ما عايشينش في المغرب وما شافوش هادشي على عينيهم، زعما عمرو ما جاو هنا، عمرو ما عاشوا هنا. كاع الناس اللي كيجيو هنايا وكيدوزوا سياحة يوم، يومين، 7 ايام، 10 ايام، شهر، كيمشيو كيشكروا، يعني كيشكروا الناس، كيشكروا المغرب، كيشكروا الجو ديالو. صافي، ومسكينه بغات دير واحد الفيديو ولكن ما عندهاش كيفاش، هي في اسبانيا. قالت لي والله ما كرهتش انني كون درت فيديو في المغرب ونوريهم الاجواء ديال المغرب ديالنا ويكون عندي فيديو فيه ريحه المغرب ديالنا وداك الشيء. قلت لها كوني هانيه، انا ان شاء الله غادي نخرج وغادي ندير لك فيديو وغادي نمشي باش الناس تشوف على عينيها، والناس يعني سواء كانوا مواطنين، سواء يعني خارج المغرب، سواء كانوا من جنسيات اخرى. كما قلت لكم، خاص الانسان يشوف بعينيه ويبرك ويجرب، يعني ما تثقوش بداكشي اللي كتسمعوا في التلفازات عندكم في القنوات وداكشي، خاصكم تجيو وتشوفوا وتجربوا عاد باش غادي تعرفوا. ايوا كيقولوا بزاف هضره، راكم عارفين، نعاود نقول لكم شنو قال المغاربة على المغرب. انا دابا غادي نمشي لمرجان، ندير لكم واحد مرجان، هو واحد السوبر ماركت عندنا هنا كاين في جميع مدن المغرب. غندير فيه واحد الجولة خفيفة باش تشوفوا الاجواء، وانا كندير لكم حتى في المدينه، تندير لكم حتى في المدينة باش تشوفوا النظافه، تشوفوا زعما الاشجار عندنا، يعني كيفاش عندنا. هذه مازال هذه غير مدينة صغيره، ماشي مدينة سياحيه، يعني مدينة صغيرة متواضعه، ماشي سياحية نهائيا. وشوفوا تبارك الله، انا والله العظيم يعني ملي كتخرج والدور كتحس بها ولافه، فهمتوا؟ ايوا صافي، قلت غادي ندير ليها هذا الفيديو ان شاء الله وكنتمنى يعجبكم. وغير بغيت نقول لكم، نعاود ناكد عليها، اللي ما زارش المغرب وما شافش المغاربة وما تعاشرش معاهم ما يحكمش من فقط لانه سمع ولا شاف شي حاجة في اليوتيوب ولا سمع شي حد تيقول لا راه الجوع، الفقر. شوفوا، غنقول لكم حاجة واحدة، واخا انا ما خصنيش زعما نقدم في الفيديو هادشي اللي غادي نقول دابا، غندير لكم غير جولة فقط، ولكن هي حتى هي يعني بغات الناس تعرف، فهمتوا؟ بغات تعرف المغرب كيفاش داير. حنا يعني الناس متوسطه على قد الحال الحمد لله، وغتشوفوا يعني الناس يعني تبارك الله مهليه في راسها. شو حتى هادوك الناس اللي كيكونوا عندنا في المغرب في العروبية وفي هادوك تيكونوا عايشين بخير الحمد لله. شي اقل واحد غتمشي عنده العروبيه، شوفوا هادي يلاه داروها تقريبا جديده، انا عمري ما بركت فيها. شوفوا شحال كبيرة وزوينه هاد الجريده. وكما قلت لكم هذه راه ماشي مدينة سياحيه، هذه مدينة عادية، يعني صغيرة وبسيطة وعاديه. ها انتم شفتوها. ايوا صافي، كما قلت لكم احنا وصلنا تقريبا المرجان، هو هذا فلو. المهم غتمشيو العروبيه، ابسط واحد يرحب بيك، ابسط واحد اللي ما عندوش مسكين، ادخل عنده يحط لك اتاي، يحط لك الخبز بالقمح، يحط لك الزيتون الكحل، يحط لك العسل، يحط لك الكاوكاو والتمر، يحط لك املو، يحط لك البيض بلدي، يعني يكبر بيك. هادو اضعف، احنا وصلنا دابا المرجان، هادو اضعف يعني ناس يعني على قد الحال، كما كنقولوا على قد الحال. تبارك الله راه كاين الخير وكاين المعاملة زوينه، والشي هذاك اللي ما عندوش كما قلت لكم كيكون تبارك الله شابع، وكيكون تبارك الله يعني يكبر بيك. تدخل عنده والله العظيم لا تلقاه شبعان، وكيعرفوا يتعاملوا مع الحياة اليومية ومع الاحوال. واخا كتجي شي ازمه، احنا المغرب معروفة علينا، واخا كتجي مثلا شي ازمة ولا شي حاجة تبارك الله كيعرفوا يتعاملوا مع الازمه، كيعرفوا اللي يدير تشيشه، اللي يدير هذه، حتى كتعدي الازمة كيقولوا الحمد لله. هذا اضعف الناس اللي ممكن زعما يكونوا في المستوى الاجتماعي، ياك؟ وكاين المستوى. يعني الطبقة المتوسطة والطبقة الغنيه، وهذاك الشيء حنا ما نهضروش عليهم، حنا نهضروا على قد الحال. ايوا دابا نخليكم معايا الجولة ديالي، ونيت لونيتا رحال غادي تفرح بزاف بهذا الفيديو، لانه غتشوف فيديو كاين في المغرب وكيدار في المدينة ديالها اللي توحشاتها بزاف. ويلا غادي نديكم معايا في هذه الجوله. بطبيعة الحال الداخل كيكونوا دايرين الموسيقى، وباش ما يوقع لها حتى شي مشكل في القناه، انا غادي ندير موسيقى free من عندي، يعني نديرها لها، نخليها لها هي ديرها وصافي، وغادي نحيد الصوت. ولكن غادي اي حاجة خاصها توضيح غادي نوضحها لكم ان شاء الله. وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم. قولوا لي واش عجبكم ولا لا، قولوا لي واش بغيتوا يعني تبغيو بزاف ديال الجولات هكا في flou. عندنا flou لهيه، راه كاينه LC Waikiki ورايا، وكاينه هنايا كاينه مرجان كبيرة غادي ندخلوا لها دابا ونشوفوا. يلا يلا معايا. يلا دابا غادي نخليكم معايا في هذه الجوله. ديما كناخذ هذا هو الاول ضروري. ايوا صافي، كنتمنى ندير لكم واحد الجولة زوينة وتعجبكم. ويلا معانا، احنا دخلنا وبسم الله. هذا هو مرجان. شوفوا راه ديما شوفوا الاجواء كيفاش يبان بحال شي سوبر ماركت في اوروبا. هي راه كدير لكم دابا جولات في اسبانيا. شوفوا هذا المحل ديال الحوايج، كدير لكم جولات في اسبانيا. هذا ديال Yves Rocher. اكيد غادي تكونوا شايفين، يعني شايفين الاسلوب، شايفين يعني شايفين، غتقارنوا، ديروا مقارنة ما بين، اسمحوا لي، ديروا مقارنة ما بين الجولة في اسبانيا وجوله في المغرب. المهم هذه هنايا فين كاين هذاك الشيء ديال ال électroménager وداك الشيء. شوفوا المهم اش ندخل ندير لكم واحد الجولة خفيفة هنايا. اش كاين هنا؟ واو، كاين هنا داكشي ديال هاد الصيف هذا ديال الخيام. شفتوه كلشي كاين تبارك الله. تعالوا ندخل ندير لكم واحد الجولة. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you? الدجاج راه غالي شويه. الدجاج راه هادي دايره 48 اللي هزينا، ولكن راه كيكون عا ب 37 درهم ولا. هذا غالي شويه الدجاج. عشاق الحلويه المغربيه. So tell me, oh, will you believe? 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 Tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? ايوا صافي، سالينا التقضيه ديالنا، وصراحه كان داكشي شويه غالي، ولكن اللي استطاعته الشراء راه كيشري. يعني انا مثلا هنايا خديت داكشي اللي قدرت عليه، ولكن شي حوايج بحال الخضره وداكشي ما كنجيبهمش الصراحه من السوبر ماركت، لانه كيكونوا في الاسواق الشعبيه تيكونوا ارخص. يعني الفواكه، السوبر ماركت، اللحم. غير هو باش يكونوا كاع الاخوان عارفين واحد الحاجه، واحد القضيه عندنا في المغرب، هو ان اللحوم والخبز والدقيق والزيت راكم شفتوا كلشي على عينيكم، كلشي محطوط، كتهز اللي بغيتي، القدر اللي بغيتي. يعني داك الدجاج اللي كان مثلا الا بغيت ناخذو كامل غنهزو كامل، يعني ما كاينش اللي غيتحاسب معايا ولا يقول لي لا هزي غير وحده، ولا ماشي من حقك تهزي جوج ولا ثلاثه، او لا خاصك غير كيلو ديال الدقيق في السيمانه ولا non. يعني بالنسبه للدقيق، بالنسبه للحوم، بالنسبه للماء، الزيت، نقدر نهز الكميه اللي بغيت، الزبده. هو هاد المره بان لي انه ما كاين حتى شي عروض، ما كاينش شي promotion يعني او شي عروض فيها تخفيضات. ف يعني كنمشيو مره مره هكا، ملي كنلقاو التخفيضات كنهزو. يعني ماشي الحليب كذلك ما كانش فيه تخفيض، ولكن راه عندي في الدار، عندي تقريبا شي 12 ايترو، ما هزيتوش. كان سليم ب 66 درهم كما شفتوه، فانا كيعجبني سليم، كنت هزيت. كان المره اللي فاتت في عليه عرض، كان غير ب 60 درهم 6 ايترو، دابا فيه 66، قلت صافي خليه حتى ينقص ونشريو منه. صافي، هادشي اللي بغيتكم تعرفوا. بالنسبه للخضروات، بالنسبه لنا حنا يعني حنا في الدار، كنشريوها غير من الاسواق الشعبيه، لانه كتكون ارخص من المحلات التجاريه الكبرى. ايوا صافي، درت معكم جوله باش تشوفوا. شوفوا حتى انا باقا كنصور لكم المدينه. كما قلت لكم هي مدينه راها بسيطه جدا، ماشي شي مدينه اللي يعني سياحيه ولا لا لا. وبغيت ندير لكم واحد الصورة يعني باش تشوفوا النظافه، الشوارع، وديروا واحد المقارنه، تحسوا بحال الى اوروبا. يعني انا ما عرفتش، كنحس بهذه المدينة بحال اوروبا من ناحية النظافه، من ناحية خاصها شوية الاصلاحات فقط، انما هي راه بحال كدور في اوروبا. ديروا مقارنات ما بين هادشي اللي انا صورت لكم هنايا، ومازال غتجي صاحبه القناة لونيتا رحال، غتجي ان شاء الله المغرب وغادي تصور لكم مدن كثيرة وعلى حساب الذوق ديالها وداك الشيء. انا هادشي اللي قدرت عليه. قولوا لها واش عجبكم الفيديو ولا لا. ايوا صافي، حنا دخلنا دابا الحي اللي حنا ساكنين فيه، وهذا الحي راه اصلا هو اوروبي، يعني راه كانوا ساكنين هنايا نصارى في الاربعينات والثلاثينات والخمسينات. ايوا صافي، دابا بقاو فيه الموظفين، شراو هنايا وكل شيء. حنا ساكنين في هاد الاحياء هادي، في هاد الحي، ولكن صراحة الله يعني كاع الاحياء نقيه، نظيفة ونقيه، يعني دايرين الشغل ديالهم. ها نتوما شوفوا المساحات الخضراء، كل جوج خطوات كتلقى مساحة خضراء، تقدر تبرك، تقدر تجي مع العائلة ديالك. ايوا صافي، هادشي اللي كاين. انا غير بغيت ندير لكم هاد الفيديو، بغيت صاحب القناة يهني الخاطر شوية لان دير فيديو في المغرب، ولكن كيفاش هي دابا في اسبانيا. كنوجه لها تحية من هنا لاسبانيا. وفقط فقط بغيت نقول لكم حاولوا انكم ما تبداوش يعني تعايروا وتحكموا على كاع المغاربة فقط لانه شي قنوات كتعاير، او لا شي حد مثلا كيبدا يوصف شي حاجة اللي ما كايناش، ماشي حقيقيه. راه دابا هاد القضية اللي درت انا مثلا اليوم، راه يعني واخا كون ما درتهاش ما كان غيوقع والو، لانه هادو غير شكليات بالنسبة لينا، غير شي حاجة رمزيه، فهمتوا؟ باقا الخضره، باقي داكشي. ان شاء الله الا بغات صاحبه القناة نصوروا ليها، انا ما كنخرجش، ما كنمشيش للاسواق الشعبيه، راه نصوروا لها. فقط هذه راه مدرسه حدانا، ها هي ديال الاطفال. اللي بغى يعرف المغرب ديال بصح يجي يعيش فيه ويجرب الناس ديالو داكشي، وديك الساعة يحكم، فهمتوا؟ صافي، هادشي اللي كاين الاخوان. احنا قربنا للزنقه ديالنا. شوفوا الهدوء، هاد الحي راه معروف عليه بالهدوء، كما الشورى ما كاينش السيارات بزاف، ما كاينش. ها انتم شوف، شفتوا؟ معروف عليه بالهدوء، بالكالم يعني. ايوا كنتمناو منكم انكم تدعموا لونيتا رحال. انا ماشي صاحبه القناة، انا فقط وسيط خير، فكنتمنى منكم تدعموا صاحبه القناة. وشكرا لكم على المشاهدة، ودمتم سالمين ومع السلامه. يلا bye bye.